مساء الخير. وسهلا. السلام عليكم. أستاذ بخير. صافا بخير. الحمد لله، الله يبارك فيك. الصوت مزيان بعدا ياك؟ مزيان صافا دابا مزيان. ايوا صافي نزيدو نتسناو شويه يجيو. غير اون اتوندون انستاليتي لونفيرونمون علل. آه... انستاليت اكليبس و ولدي اللي كنت انستالي هذيك المره. سي بون خدام مزيان. خدام مزيان اكليبس. صافي شنو غادي نديرو تافي ان شاء الله. ان شاء الله في اكليبس نيت. غادي نديرو دو زيكزارسيس في البلوك نوت عادي، اها. غير باش نشوفو لا جينيراسيون ديال داك الكود انترميديير ومورا نديرو ليكليبس ان شاء الله. ان شاء الله. انت مانستاليزون في التليفون ولا في البيسي علل؟ لا دابا خدنا في التليفون. بالاحسن تانستالي في البيسي باش تقدر تبارطاجي لي كود اللي كنكوريجيها معاك في البيسي نيشان ولا شي حاجه، فهمت؟ اها مرحبا. غير صافي واخا. باش تاكتيفي البارطاج ديال ليكرون بحال اللي داير انا وصافي. صافي واخا مرحبا دابا غادي نديرها. عندي نيت انستالي عندي حتى في البيسي. ايوا صافي مزيان، خدم ديال البيسي احسن كاع. صافي واخا هادشي اللي غندير دابا.
اندرويد وندا انستاليتو l'environnement ولا ما انستاليتوش l'environnement سي دو خاصهم l'environnement دو travail أستاذ أندرويد هو أنا من بي سي ديالي. لا لا أيه قديتي البيسي أنت قد شرحني صافي معه. دابا تنقول كتاب البيسي ياك أيه صافي غير باش نحتاجينا تبارطاجي ما لك صار الكون ديالك نعم مازال ما عمرني ما خدمت بزوم صراحة أول مرة ما بشويه داكشي عليك علاش ساعات شويه عليك تتعلم ماشي مشكل داكشي إن شاء الله. دونك جو بونس نبداو en attendant يجيو ندى انستاليتي l'environnement دو travail بحال واش كتسمعنا كاع يمكن دايرة الميوت يمكن ماشي ردات مشكل فيها. دونك سي بون نبداو اول اكزرسيس دونك كنا قلنا لا dernière fois Java est un langage orienté objet à l'axe de langage C d'accord un langage orienté objet غنسمي ديالو كتبان فيه la notion l'introduction de la notion d'objet on peut travailler d'ailleurs on travaille qu'avec des objets عندك شي بروغرام اللي خاص اي بغا يكون ضروري غادي يكون forme على عكس langage C++ par exemple اللي تقدر تخدم méthode entre parenthèses classique بحال le langage C وتقدر تخدم داكوغ دابا باش نقولوا جافا كاين دو ميثود كاين اللي هي ان سامبل فيشي تكست الصوت مزيان تسمعني ياك سي أيه بون كنسمع قلنا كاين لا ميثود كلاسيك اللي كتخدم ان سامبل فيشي تكست ولكن لا كونديسيون شنو هو تكون انستالي جي دي كا راه حنا المره اللي دازت نشوفوا دابا نوريكم لو شومان ديالو اوكي paramètres avancés l'environnement donc انا اون فوا كنانستالي جي دي كا كيتانستالي لي هذا الدوسي هذا في بروغرام فايلز جافا جافا هذا هو باش ويندوز كيعرفوا نقدر نديفلوبي بالويندوز مزيان يعني غير سامبلكس ما خدمش يعني هو انتجريتد ديفلوبمنت مثلا كاين نيت بينز كاين اكليبس كاين بزاف غادي يخدموا اكليبس هو parmi les IDE les plus connus في لو مارشي واللي غراتوي اوبن سورس دونك ما كتحتاجش تشريه ولا شي حاجه اوبن سورس يعني كاين اون كوميونيتي اللي كديفلوبي كل مره كتخرج اون فيرسيون جديده دونك شنو العمليه كدار اون فوا كيتانستال هاد الجي دي كتكوبي هاد لو شومان كتجي لهاد نعاودها معكم الاول باش تشوفوها بوست دو تراك كليك droit propriété paramètres système avancé variable d'environnement كتجي هنا الباث كتكليك عليه كليك ولا كتكليك هنا وكدير نوفو كنشوفو باردون كدير موديفي هنا موديفي كتجي هنا دوبل كليك وكتقول كيدير لك بيان سور خاص تمشي حتى لونتي سلاش بين تي سلاش بين سي بون انا ما غازيدهاش باسكو راه ديجا هنايا كاينه صافي فوا كدير هاد العمليه باش كتاكد انه افيكتيفمون لا فاريابل باث فيها هذاك لو شومان ديال جي دي كا كنجي هنا كندير سي ام دي نديماري هذاك هاد لا فينيتر اكزيكوتي كندير ويندوز ار ويندوز فينيتر كندير سي ام دي كنكتب جافا كيعطينا هكا الا عطينا هكا دونك اوتوماتيكمون الا ريكوني هذيك لا كوموند راه عارفها كون ما عرفهاش يعطينا شي هكا يقول لي غادي نكتب هنا جافا اونتري غادي يقول لي جافا ني با ريكونو en tant que commande interne ou externe un programme exécutable ou un fichier commande d'accord puisque نعطيني هذا الشيء دونك راك كتعرف جافا لحد الساعه لا سي بون كتسمعني سي بون وي كنسمعك ديجا كنا درنا هادشي. كنا درناه دونك غادي وي ما سمعتكش قلتي شي حاجه راه تقطع لا قلت لك ديجا كنا درناها ديجا مانستاليها انا عندي. كنا درنا صافي مزيان بارفي دونك غادي نعاودو ان نوفو دوسي هنايا باش يبان قلنا ابخي لا كومبيلاسيون ديال ان بروغرام كيجينيرالي واحد لو كود انترميديير اللي كيتسمى لو بايت كود هذاك لو بايت كود الا خديتو انا واخا خدام دابا سوق بي سي في ويندوز
كنقدر نخدم به في لينكس ولا كنخدم به بالماك، ما كاين حتى شي اشكال. باش انني كومبيلي دابا حنا كنخدموا لا ميثود كلاسيك العاديه، كنجينا كناخذ هاد لو شوما ياك، كندير سي دي هي تشينج، سي دي تشينج و دي دايركتوري، يعني لو ريبرتوار لو دوسي. دونك بور شونجي لو دوسي كندير كليك دروا كيتكول عليه هنا، انا هنايا داكوغ. دونك انا في هاد لو دوسي هذا لا كوموند بور كومبيلي حنا شفناها باسي هلو هلو بلا ما تكتب داك الشيء كامل، كتبغي غير الاشهر او يكملها لك هو. لاحظوا هنايا اغوش شنو غادي يوقع عند اونتري، هاو تكري لي هاد لو فيشي بوان كلاس. هاد لو فيشي بوان كلاس هو لو بايت كود، داكوغ. بايت كود هذا هو داك لو كود انترميديير. صافي اون فوا كومبيليت ما كاين حتى شي ايرور. قبل انا غادي نبروفوكي اون ايرور باش يبان لكم الا كانت شي ايرور شنو غادي يوقع. مثلا درت هكا ستاتيك افيك دو سي ما كايناش، دونك اوتوماتيكمون غادي يعطينا ايرور سي فوالا. هنا كيعطينا ايرور كيقول لي شي حاجه اكسبكتد نو شي ايرور بلي كونكو راه ما عارف ستاتيك شنو هي. كنجيو هنايا كوريجيو لي تري نعملو العمليه. هذا غيكون تبدل جا جديد هو اكزيكوتي. كندير جافا هلو كنحدد افيشا لي هذا لحد الساعه مزيان. انا بغيت نشرح تكست يعني بغيت نبدلو البروغرام ديالي، مثلا درت واحد جوج ثلاثه جو تو اكزيكوتي ديريكتومون ما غيخدمش. علاش؟ باسكو هذا البوت راه ديال سي ان بروغرام غادي تبدلاتش. دوك شنو خاص ندير؟ خاصني نعاود باش كيتبدل هاد البوان كلاس عطينا بوان كلاس جديد. يعني عندي 8 أو 28 دقيقة. شوفوا هنايا في هاد الساعة غادي نكومبلي جو كومبيل 28 هذاك راه كلاس هنا نوفو فيشي اللي هو فيه ديك واحد جوج ثلاثة واحد ثلاثة حيت الساعة مزيان ندير وات dans cet experiment la méthode main qui sera un mot. Supposons que la méthode main soit écrite écrire argument qu'on veille à passer, à passer le mot. Donc, je nous avons la dernière fois. Voilà. قلنا هنا هذا كيتسمى ان موديفيكاتور. غادي نشوفو من بعد علاش صالح. سي برينسيبالمون بور جيري لا سيكوريتي ديال لي كلاس ديالنا، يعني واش كي سون اكسيسيبل من دوطخ كلاس ولا لا. مثلا نعطيكم ان اكزومبل. هذا هو البروجي ديالي سميتو هلو وورلد ياك. هنا عندي ان باكيج بحال قلتي ان دوسي اللي فيه لي فيشي سورس ديالي. جو بو كريي طون دو باكيج. تالي الباكيج حتى شي حد ما غادي يقول لك شي حاجه عليه تيست باكيج باغ اكزومبل. فوالا باكيج 4. هاد لي موديفيكاتور داكس اللي كنديرو هنا هاد بابليك كاين بزاف. كاين بابليك كاين برايفت ياك كاين بروتكتد كاين بزاف. هادو اللي كنديرهم هما اللي كيعطيوني لي ريغل داكسي لهاد لا كلاس لي زاتريبيو ديالها ولي ميثود ديالها من لي كلاس اللي معاها ومن لي كلاس اللي زوطخ باكيج. خدنا في إكليبس دابا.
معلم. يا أستاذ أني معك. ما عرفتش واش كتسمعوني، المهم غادي نكملو. دابا لو ميم اكزرسيس غادي نعاودو في اكليبس. لا كونسول ديزيكسيون هي هادي. غادي يبان لي لي ريزون داكوغ. الا اكزيكوتيت البروغرام هكا اوتوماتيكمون يعطينا ايرور. écrire argument هذا. باردون سي نورمال ما عطانيش ايرور. علاش؟ باسكو هنا بغيت تعطينا الايرور باش تشوف. فوالا الا عقلت على هذيك الايرور اللي كان افيشيها لي هنايا فاش درت هكا سي اكزاكتومون لا ميم ايرور. array out of bounds exception اللي هي هذه array out of bounds exception. سي نورمال باسكو n'a pas passé de paramètres لو بروغرام ديالنا. انا هنا كنقول له ودي سمح الله فيكم. خفيفه عفاكم. ار وانفينيكس هوت 6 برو يخرجوا ويعاودوا يدخلوا يكتبوا سمواتهم. الله يخليكم. باسكو جو با دوني ان كور كوم سا وانا ما عارفش شكون معايا في لاكلاس. راه الشباب الله يخليكم. أستاذ ما كنسمعوكش مزيان انفينيكس الصراحة. هوت 6 قطع برو الصوت. هاد السيد هذا وهاد السيد هذا عافاكم. خرجوا وعاود دخلوا وديروا سماواتكم نيشان. الله يجازيكم بخير. راني نقول لهم هما او وليدين. موان ديت كلك شوز. قولوا شي حاجه نعرف شكون معايا. انا بور لانستون عارف غير لا. راه كاين رانيا بارفي. انفينيكس هوت 6 برو شكون معايا؟ الله يخليك عاود دخل وخرج وبدل سميتك. الله يخليك باش نعرف شكون معايا. دونك نعاودو نقولو انا بويسكو هنايا طلبت انني نقرا هاد ليست ارغيومنتس اللي هو ان طابلو دو شين دو كاركتير. داكوغ. دونك خاصني ندوزو كوم ارغيومون. هنايا فاش كنخدم بلا ميثود كلاسيك اللي هي بلا فونيتر الكونسول ديال ويندوز لي زارغيومون كيدوزو هنا. ارغيومون 1 arc 2 arc 3 et ainsi de suite. داكوغ. شحال ما زدت شحال ما كيكون هاد لي زارغيومون كنفرق بين لو بروميير و دوزيام و تروزيام باغ ان اسباس. واضح لحد الساعه ياك؟ باغ كونطخ هنايا في اكليبس فاش كنخدم في اكليبس فاش نبغي ندوز ان ارغيومون لاحظوا معايا كتجي هنا. هذه هي باش كنكزيكوتو لو بروغرام. ها هي run écrire argument. لا انا غادي نجي هنا هاد لا بتيت فلاش هنايا و run configuration ولا run configurations. كنكليكي هنا ندير لا configuration اللي غادي نخدمها au moment de l'exécution ديال لو بروغرام. بيان سور كاين بزاف ديال الحوايجات هنايا كي سون في ان ستاد تري افونسي اللي ما نخدمهمش دابا. بيتيتر شي نهار ان شاء الله. ولكن زعما جو بونس با كو غنوصل مثلا للجيونيت ولا الماغرب بحال. حنا اللي غادي نخدمو بور لانستون هي هادي. ندير لا ميثود مين ديالي خلاص راها باينه. هذه هي اللي كتبناها هنايا. عندي arguments هنا program arguments. شنو هما لي بروغرام اللي غادي ندوز؟ داكوغ. لي زارغيومون اللي غادي ندوزو هما هادو. مثلا ندير هنا ابلاي ندير فان
Donc on a automatiquement affiché les test arc 1. D'accord? Il a plusieurs paramètres. C'est-à-dire que je peux concaténer les chaînes de caractères. La concaténation de Java, bien sûr, il y a plusieurs méthodes. La plus simple est plus. On a un espace. On a plus. On a des list arguments. D'accord? Donc, j'affiche le deuxième argument. Donc, on a la même méthode. Cliquez là. Run configurations. Argument. On a un autre argument. Premier argument, voilà. Deuxième argument, voilà. Test arc. Apply. Run. On affiche les tests arc 1. Espace par la suite. Et puis, test arc. Est-ce que c'est bon لحد الساعة؟ لا واش مزيان. على كلام انستالي l'environnement de travail يخدم معايا en parallèle. راني ما عرفتش واش انستاليتي l'environnement de travail ولا لا. سي سا الكا عافاك يخدم معايا en parallèle. لا ما كنسمعكش، ما عرفتش واش داير نشوف انا واش كاين شي اوبسيون ديال الشات الا كانت مزيان. عرفتش كاين هنا الشات ولا لا بليس دومين. سي سعيد اخويا راك معنا، قول لنا كيفاش نشاطيو هنا الله يخليك. بدات كاين اللي ما يقدرش يهضر ولا شي حاجه كوم سا ديستونس. استاذ كونيكسيون اللي شقيلة ما عرفتش كنهضر وقيلا ما كتسمعنيش. مي عافاك تكون معايا الله يخليك، خرج ورجع دخل باش تكون معايا الله يخليك. مي عافاك لا رومو مي تكون معايا عافاك. de supprimer le groupe carrément عافاك تكون معايا. دوك غنكملو. ما عرفتش واش سي بون. دوك غندوزو لوطخ اكزرسيس factoriel. La réaction factorielle نخدموها في le langage C. Il s'agit d'écrire un programme qui calcule la factorielle d'un entier et indique à l'écran le résultat. Le nombre doit être lu sur la ligne de commande. Il y a déjà هنا دير مثلا programme ديالي سميتو factoriel وغادي ندير هنايا
لي شيفر اللي بغيتي تحسب لي الفاكتوريال ديالو. جو بونس كو عاقل على الفاكتوريال خدمنا عليه في سي. الفاكتوريال باغ اكزومبل ديال 5 هو 5 فوا 4 فوا 3 فوا 2 فوا باغ اكزومبل. هذا هو الفاكتوريال ديال 5 داكوغ. دونك عفاكم بداو تخدموا عليهم باغي باسكو سا سير ريان انا نجي هنا نقول لكم لو ليزارتيس اي باغ لا سويت نونس لو ريزولتا. على الا راك معايا عفاك غير قول لي راك كنسمعك ولا شي حاجه. جو بونس راك داير مي ولا شي حاجه ما كنسمعكش. لا كنسمعك أستاذ، كنسمعك، كنسمعك مقطع، ما كنسمعكش مزيان. ما كنسمعكش الا كتقول حاجه ما كنسمعكش كاع. كنسمعك أنا، كنسمعك مقطع أستاذ، ما كاينش ما تصوتش مقطع، يمكن من كونيكسيون. لو مازال مشكل عندك في الصوت على. انا بارطاجي ليكرون ديالك معنا على. الا كتسمعني دابا سي بون. كنسمعك انا راه ما أستاذ، كنسمعكش الا كنكمل. كتقول شي حاجه ما كنسمعكش. مشكل. ها هي خفي. ما كانش حتى انا هو جاوبوني باسكو مابقيتش كنسمعكم. راني عارفك واش tu as installé l'environnement de travail parce que c'est une séance de thé خاص l'environnement de travail ضروري. جاوبوني غير نعرفكم ها الشاطر هنا tout le monde peut écrire. واخا عارفه شنو خاصك تانستالي ولا نقول لك دابا؟ ولا ما عرفاش نقول لك دابا؟ واخا كاين جوج حويجات. premièrement télécharge هذا download JDK ياك. Pulia c'est quoi ça? download JDK en principe نتيري يكون عندك هذا باسكو كاع لي بيسي جدد دابا راهم اركتيكتور 64 ياك. نشوف هنايا فوالا هو هذا. دوك ها هو لو ليان télécharger هذا. télécharger هذا صافي. après tu peux l'installer suivant ما كان حتى شي حاجه. une fois installé شنو غديري؟ غتعقل معايا تمشي هنايا البيسي ياك كليك droit propriété paramètres système avancé. بعدا ديجا كتمشي لو دوسي دانستالاسيون كديماري البوست دو طرافاي ديالك هكا. فين هو هاديك سي بروغرام جافا فوالا جي دي كا بين حتى لو دوسيي بين. هاد لو شومان كامل انا نقول لك انا في الشاط. هاد لو شومان كامل tu le copies ياك. انا هذا معك هاد العمليه من جديد. كتجي لورديناتور ديالك كليك دروا propriété هنا paramètres système avancé.
variable d'environnement. كتجي لهاد الباس هنا ياك كدير موديفي كتجي هنا كدير نوفو وكتكون هذاك لو شومان انا ديجا كوليت هنا داكوغ جيسبر كو سي كلار بور تو اون فوا كدير هاد العمليه كديماري هاد لا فينيتر ديكزيكسيون هادي نعاود نقولكم بور لا ديماري كتكليكي سور ويندوز اي بار لا سويت ار vous maintenez le clic على ويندوز وكتزيدو ار داكوغ جات من اكزيكيوتي اللي هي run in English كديرو ساين بي داكشي جا الا عطاك هادشي اللي كيبان لك دابا في l'écran ça veut dire que vous avez bien installé l'environnement de travail ديالك الا عطاك شي حاجه اخرى بحال هادي شي حاجه ني با ريكونورطون كدا راه عندك شي مشكل هذاك تساي ولا بروشين سيونس نكوريجي معاك الا كان شي مشكل هادي بور ترافايي بلا ميثود كلاسيك اللي كنديرو دابا يعني ان فيشي تكست اون اكزيكوت le programme ديالنا هنا هاد لا فينيتر لا كونسول ويندوز بغيتي لا ميثود لا نديرو لي الميثود باش تعرفوا لوريجين دي شوز منين جاو كاينه هاد لا ميثود ديال اكليبس اللي هو كيتسمى ايدل D'accord, ouais. Les idées qu'on a parmi les plus connus sur le marché ou les plus utilisés, on trouve Eclipse. D'accord? Ouais, c'est très bien Eclipse, c'est très simple. J'ai Google Eclipse. Dans هذا 64 صافي كتكليك دونك un exécutable simple كتكليك عليه دو كليك suivant à la fin de l'exécution كتلقى عندك هاد لو لوغو هنا هاد ليكون باردون سي با ان لوغو سي سون ايكون هاد ليكون فاش كتكليك دبل كليك عليها كطلع لك هاد لافيغ ديال اكليبس واش واضح عافاك الا واضح قلنا لي في الكومونتير الا ماشي حاجه ما واضحاش نعاود نشرحها ما كايناش كاع يمكن أستاذ كتسمعني؟ صافي دايري اكليبس لا عافاك الا حداك لونفيرونمون دو ترافاي خدام معاه اون باراليل قولها لي أستاذ ما كنسمعكش مزيان، أنا ما عرفتش واش من كونيكسيون ولا. شلال ما كاينش شلال واش راك معايا أستاذ واش كتسمعني؟ شلال واش كاين ولا ما كاينش أنا كاين ولكن ما كنسمعكش شنو كتقول.
المهم داكشي اللي كنقولو غادي نبقى نكتبو الكومباري للعلام. هي راك علام واش سي بون بوغ هاد ليزارسيس. أستاذ. وي ما عرفتش كتسمعني ولا لا. كنسمعك ندوزو كنحاول. لدوزيام ليزارسيس ديال الفاكتوريال. ها هو دونك بلا ميم فاصون فاكتوريال راه عرفنا هاد المره ديال في ليكزارسيس في لو كود ديال لونغاج سي. فاكتوريال 3 باغ اكزومبل كيساوي 3 فوا 2 بوان. داكوغ. غير هنايا on la différence ديال لونغاج سي كنا خدمناها في لونغاج سي ب دو ميثود. خدمنا برومييرمون en utilisant une boucle simple و لا ميثود الثانية اللي نقياو أحسن en utilisant la récursivité. شنو هي la récursivité? La récursivité est le fait d'avoir une méthode ou une fonction qui fait appel à elle-même. D'accord? Qui fait appel à elle-même. راني لا تأنستال l'environnement وقول لي عافاك. إلا عندك شي مشكل قول لي باش نقادو دابا. داكوغ. دونك هنايا غادي نخدموها بيبو باسكو مازال ما شفناش لا ريكورسيفيتي في جافا. سي بريسك لا ميم شوز ما كاينش شي فرق كبير. دونك البروغرام ديالنا هو هذا public class factorial. هي الكلاس سميتها factorial. public static void main string arg. نعاود نقولوا هادو ce sont des paramètres que je peux passer le programme ديالي au moment de l'exécution. ياك je déclare واحد deux variables int n factorial 1. هادشي ما كيعنيش ان تا n كتساوي 1. اتونسيون هادشي كيعني هادشي بالضبط. يعني هكا int factorial كتساوي 1 int n. راه انه في لي بون براتيك بالاحسن ما نديكلاريش اون variable sans l'initialiser. D'accord? Ça peut provoquer des problèmes par la suite. Parce que كاين des langages qui gèrent pas avec une façon مزيانة les variables non initialisées. نقدر نجي هنايا ندير tout simplement 0. إلا bien sûr ما كانش هاد الزيرو غتامباكتي l'exécution ديال البروغرام ديالي par la suite. مزيان؟ نعاود نرجع كيف كانت في الأول. Donc أنا j'ai déclaré deux variables de type integer, un entier simple factoriel 1. نلاحظوا معايا شنو كندير. كندير n égal à integer point parse int arg 0. لاحظوا معايا هي اللي قلنا لا سيونس اللي دازت شنو قلنا جافا ايت لونغاج فورتمون تيبي يعني كيرد البال لي سي بزاف. مزيان. دونك هنا كندوز دي بارامتر دو تيب سترينغ chaîne de caractères. دونك وهنا الان شنو عندي ان اونتيي. دونك اوتوماتيكمون الا جيت ودرت هكا غتكون عندي ايرور. لاحظوا معايا type mismatch cannot convert from string to int. الا ما كيديرش لا كونفرسيون امبليسيتمون واخا انت غتجي تكتب له ان شيفر راه هو ما يعرفهاش. دونك اوتوماتيكمون خاصني نخدم هاد لا فونكسيون دو كاست دو كونفرسيون. اش كدير هاد لا فونكسيون كتخدم لي لا فونكسيون بارس انت دو لا كلاس انتيجر. بارس انت سي بحال قلتي بون هاد لو بارامتر هذا اللي هو على باز اون شين دو كاركتير وكتكونفيرتيه ان اونتيي. سي تري سامبل. داكوغ. سي تو سكيل شنو غادي ندير دابا.
المهم تنرجعوا لها تشوفوها هنايا مزيان. عندي فور int i égale à 2 i inférieur ou égal à n i plus plus factoriel fois est égal i. اش كيعني هذا؟ دابا باش نقول لكم مزيان. هادشي كيعني ان factoriel la nouvelle valeur factorielle est égale à l'ancienne valeur factorielle fois i. fois i point virgule. سي بون. انا راه تفكرت هذيك ديال قبيله قلت لكم بلاصه ما تكتبوا سيستم بوان اوت بوان كريت الان كدير 6 وكدير مارش با ماشي مشكل ترجع anyway ça marche. دونك شنو درنا فاكتوريال هادشي شنو كيعني كيعني فاكتوريال est égal à la nouvelle valeur de factoriel est égal à l'ancienne valeur factorielle de factoriel fois i. مزيان هانتوما غادي نديرو ان بتيت ريزون باش يبان لكم مزيان. على فاش كندير جافيش système en الآن voilà la factorielle de n factoriel. غادي نكزيكوتو البروغرام باش يبان لكم كلير. دونك انا شنو جوتيليز هاد البارامتر هادو. دونك غادي تجي هنا نعاود العمليه معكم run configurations ياك arguments باغ اكزومبل مزيان. اي باغ كونطخ لاحظوا معايا واحد المشكل كاين هنايا شنو هو راه كيدير لي زارغيومون ديال لا كلاس اكريغ arguments خاصكم تردوا البال هنايا. انا بغيت لي زارغيومون ديال لا كلاس فاكتوريال هنا غادي نختار دونك سيف نختار لي زارغيومون ديال كلاس فاكتوريال داكوغ. دونك غادي نجي هنا الفاكتوريال ديال 4 ابلاي run ها هو عطاني لا فاكتوريال دو 4 2.24 باسكو علاش عندي 4 باردون 4 في 3 في 2 في 1 هادو هاد البرودوي هذا تيغالا 24. هادو واحد القضيه شنو كنا درنا هنايا غادي نكزيكتوها هنا باش تبان لكم حسب دو بريفيرونس. نرجع للبلوك ديالي فاكتوريال j'enregistre factoriel Java entrée نجي هنا cls Java factoriel .java pardon je compile Java C factoriel .java par la suite Java factoriel هنا غندير لي بارامتر ديالي. شوف لاحظوا معايا القضيه اللي في البروغرام واخا انا كندير ان شيفر 6 ولكن de caractère. Donc automatiquement هاد 6 elle est considérée comme étant une chaîne de caractères. علاش كنديروا هاد الانتجرال pour parse int c'est une fonction le programme va convertir هاد 6 et tu vas pas la considérer comme étant une chaîne de caractères. Tu vas la considérer comme étant un numéro. Bien ça فاش كندير entrée كيحسب لي الفاكتوريال ديال الشيفر 6 اللي هو 27. شنو كيوقع نفسر هذا البروغرام اون ديتاي عاود دير فاكتوريال دو 3 باش نسهلوا القضيه مزيان. داك شنو درت هنايا درت انت ان فاكتوريال ايكال جاي انيسياليزي فاكتوريال بواحد وانت ان شنو هي ان هي الانتجرال بور بارسنت دو ارغ 0 ارغ 0 اللي هي 3 دونك اوتوماتيكمون عندي ان كتساوي لي 3 ياك. دونك ان ايكال 3 لا بوكل اللي كتمشي من 2 حتى 3 شنو كدير pour i est égal à 2 i inférieur est égal à 3 et plus factoriel اللي هي واحد ياك. دونك لا نوفيل فالور دو فاكتوريال كتساوي لي اشنو واحد علاش لا بروميير فالور دو فاكتوريال كانت كتساوي لي واحد فوا i جوج هادي بور i égal à 2. دونك هادي هي لا بروميير ايتيراسيون. من بعد كنزيدو في الاي كترجع لي كتساوي 3 دونك بور i تيكال 3 فاكتوريال شنو كيبان عندي فاكتوريال كتساوي قلنا لونسيان فاريابل او لا فالور ديال فاكتوريال اللي هي جوج فاكتوريال دابا كتساوي لي جوج كتساوي جوج فوا اي كتساوي لي 3
Ça fait qu'on la deuxième itération, la troisième itération. Pour i est égal à 4. La réduction parce que 4 est plus grande que 3. On est dit inférieur est égal à n, ou n كتساوي 3. Donc automatiquement فاش غادي نوصل ل 4 غادي نخرج من لا بوكل. Puisque ما درتش الكولاد donc seulement هذه l'instruction elle est considérée comme étant une instruction ديال la boucle. J'espère que c'est clair pour vous. ما عرفتش كتسمعوني مزيان ولا لا. Donc automatiquement le résultat ديال le programme ديالي شنو غادي يكون عندي 6. في الاخر le résultat final غادي afficher في l'écran هادشي. D'accord. Voilà la factorielle هذه c'est un texte. Par la suite de n il y a 3. n c'est une variable. ما كايناش entre des accolades, donc il ne s'agit pas d'un texte ou d'une chaîne de caractères. De 3 espace. وأنا factorielle عاوتاني c'est la variable اللي le résultat ديالها هو هذا كيساوي لي 6. إلا جيتو l'exemple ديت هنايا factorielle غتعطيني 6. C'est exactement qu'on a trouvé هنا. Voilà la factorielle de 3 2 points 6 par le plus ما كاينش bien sûr. Est-ce que c'est clair؟ عفاكم إلا كلار كتبوا لي غير شي كومونتير إلا ماشي كلار كتبوا لي شنو هي الحاجة اللي ماشي كلار. بحال كنهضر بوحدي فاش ما كتكتبوا والو. شباب واش سي بون؟ ما عرفتش واش مازال كاين ولا ما كاينش. Bon, on continue. D'accord, je t'en d'abord. Je fais un factoriel. D'accord, je fais un exercice 3. Donc, parce que là, on va introduire nos deux classes et objets. Parce que je fais un d'abord, ce sera le premier TP. Là, on va faire la notion d'objet concrètement. Donc, créer un nouveau projet sous Eclipse. Par exemple, TP1A. هاد الستور كنعرض معكم كنمشي لإكليبس هنا سد هذا. إلا شي بروجي ما محتاجينوش سدو باش مبقاش نبرزكم. سد البروجي ديالي ياك ingénieur fichier new java project un nouveau projet. سمي شي حاجة finish صافي ها هو كيجي ندير البروجي. هنايا عندي نصب ديال الباكيت جي غادي نجرب هادي الباد. Pour cela,
File, Renew, Java Project, vous obtenez une fenêtre dans laquelle vous donnez le nom TP1A au projet avant de faire finish. هادشي اللي درنا لحد الساعة. عندي هذا البروجي ديالي هذا جافا. Deuxième étape. Dans le projet TP1, pardon, vous nommez étudiant. Donc je vais créer un package. باكيج هادشي كل غادي نشوفو اون ديتاي في الكود. دابا غير كنستبق شويه الاحداث باش ما تجيكمش الامور صعيبه. دوك لو باكيج ديالي غادي صوني نجيب لو نوم étudiant. Les packages, ce sont des dossiers. C'est une façon d'organiser les fichiers d'IA, d'accord? Les fichiers sourciels, bien sûr. Donc, on a créé un nouveau package dans le projet TP1 que vous nommez étudiant. Pour cela, dans le menu à gauche, cliquez avec le bouton gauche de la souris TP1, puis le bouton à droite dans le menu déroulant, choisissez New. Dans le nouveau menu déroulant package, car ça vous obtenez une fenêtre dans laquelle vous donnez le nom étudiant. Au package, puis vous appuyez sur Finish. D'accord? Étape 3. Créer une nouvelle classe dans le package étudiant que vous nommez étudiant. Pour cela, je vais d'abord. Le package, clic droit, New, classe. غادي نسميها هنايا نيم نسميها étudiant. وكندير فينيش. غير هنا كنا قلنا المره اللي دازت سي كو في لا بون براتيك دائما لي كلاس لا بروميير لتر خاصها تكون ماجيسكول داكوغ للاحسن. فينيش فوالا ها هي لا كلاس ديالي مزيان لحد الساعه. Pour cela, dans le menu à gauche, cliquez avec le bouton à gauche de la souris sur le package étudiant qui se trouve dans SRC. Puis, avec le bouton droit dans le menu déroulant, choisissez New dans le nouveau menu déroulant classe. Vous obtenez une fenêtre dans laquelle vous donnez le nom étudiant à la classe, puis vous appuyez sur Finish. Donc, les autres colonnes, vous allez compléter le code de cette classe en lui ajoutant un attribut privé de string nommé nom. Des classes. Il a besoin de concept qui va nous permettre de schématiser بين قوسين شي حويجات étudiant, voiture, peu importe. D'accord? Chaque classe شنو كيكون فيها un ensemble d'attributs. Les attributs هما les propriétés ديال la classe. Donc pour un étudiant غادي يكون عندنا مثلا سميتو بنيتو l'âge ديالو le sexe la note ديال الباك par exemple et j'en passe. Bien? Pour une voiture, on a le modèle, pardon, la couleur, le nombre de chevaux, wesh diesel ou l'essence, etc. Donc, on a les attributs. Donc, on a un attribut privé de type string, non, mais non. Un constructeur public qui a un paramètre de type string servant à initialiser le nom de l'étudiant. La notion de constructeur, je vais vous une méthode qui va nous permettre d'initialiser l'objet. انا كريت لا كلاس étudiant هي لا كلاس étudiant ديالي. هاد لا كلاس étudiant راه غير لو غاباري غير القالب ماشي القالب الدرجه القالب لو غاباري يعني شاك étudiant دو ريسبكتي هذاك لو غاباري هذاك. انا باش ما نضيعوش الوقت بزاف هنا راه عندي هذيك خمسه ها هو باكاج étudiant غادي ناخذ هادشي كامل. جو بروغ هادشي شنو فيها عندي هنا لا كلاس ياك لي زاتريبيو درت واحد لاتريبيو نون واحد لاتريبيو اج هاد برايفت قلنا هما لي موديفيكاتور داكسي هما الحويجات اللي كيفون nous déterminer par la suite est-ce que les attributs sont accessibles par d'autres classes ou pas. Le constructeur ديالي هاد le constructeur غادي نشوفوا لابيل ديالو كيفاش. le constructeur هو de créer ce qu'on objet. Donc c'est le gabarit ou le قالب. Par contre, les instances ou les objets, chaque classe qui a un nombre d'étudiants. 20, 30, 40, 100, peu importe. ولكن la classe, la غير واحد. Par contre,
la concrétisation بين قوسين ديال la classe هما هادوك les objets ou les instances que je vais créer par la suite. غادي نشوفوا exemple دابا. Donc هاد étudiant كيتسمى le constructeur qui va me permettre d'initialiser هذاك l'objet ou là de le créer. نرجعوا l'énoncé ديالنا. Un corps public qui a un paramètre de type string servant à initialiser le nom de l'étudiant. Pardon, هنا راني كنت زدت هادو غنحيدهم. دونك هاد لاج غيتحيد، هاد لاج غيتحيد، هاد لاج غيتحيد، داكوغ. خلي باش نبقاو متبعين ليكزارسيس اكزاكتومون. عطاني خاصك تشوف بardon. Donc une méthode publique sans paramètre qui ne renvoie rien, nommé travailler, qui est écrit à l'écran si le nom de l'étudiant a pour nom Toto, Toto se met au travail. Donc عندي هنا واحد لا ميثود travailler. شنو كدير هاد لا ميثود؟ فيها لافيشاج ديال واحد لو تكست. هذا التكست شنو هو هذا كنقول له this.nom. this يعني لوبجي كورون اكتويل اللي انا فيه اتريكبيري لي لو نون ديالو اللي هو هذا que j'ai initialisé ici. زين this.nom plus sur une concaténation غادي افيشي لي سمي او travail. مثلا الا كنت هنا كتبت j'ai عندي واحد ليتيديون سميتو محمد. Donc j'ai créé une instance ولا un objet ديال لا كلاس étudiant qui s'appelle Mohamed. غادي نكتب هنا محمد سمي au travail. D'accord. هذه لا ميثود الاولانيه. كاينه une deuxième méthode sans paramètre حتى هي qui ne renvoie rien nommé. لاحظوا معايا في القضيه فاش كنقول كي renvoie rien يعني ما عندناش ان تيب دو روتور. يعني كنقول هنا void. D'accord, qui n'envoie rien. لاحظوا معايا هنايا درت ان تيب دو روتور string de chaîne de caractères. Donc automatiquement غادي يكون عندي return this.nom au nom elle a le type string. D'accord. وكندرس هنا فاش كندير هنا void باللونجلي هي الفراغ لو فيد شي حاجه فيد. دونك اوتوماتيكمون هاد لا ميثود او هاد لا فونكسيون va me retourner rien ما غترجع ليا حتى شي حاجه. داكوغ. nommer se reposer ها هي سميتها se reposer. داكوغ. qui écrit à l'écran si le nom de l'étudiant a pour nom Toto parce que c'est Toto se repose. هادشي اللي كاين. دونك هذه هي لا كلاس ديالي. Donc chaque étudiant, chaque instance que je vais créer par la suite, شنو عنده؟ عنده un nom, عنده un constructeur, عنده une méthode qui me permet de retourner le nom. لاحظوا معايا هنايا غادي تقول لي علاش اودي ما نمشيش وندير تنرجعوا لها باسكو هاد لي موديفيكاتور داك السيت هما خاصهم كوب حيت باش نخرج. عندها دو ميثود. une méthode travailler اللي ما كترجع لك حتى شي حاجه elle n'a pas de type de retour اللي كتافيشي لي system.out.println plus هاد لا chaîne de caractères. Et puis عندي se reposer اللي فيه system.out.println this.nom se repose. J'espère que c'est clair jusqu'à cet instant parce que ما كتعطيوني حتى شي retour ما عرفتش واش ديجا كتسمعوني ولا. anyway نقولو. Et vous allez ensuite créer parallèlement à la classe étudiant une classe test étudiant aussi dans le package étudiant qui contenant une méthode main key. Donc je génère le même package étudiant, je vais créer une classe assignément test étudiant. شنو قلنا في les bonnes pratiques فاش كنبغي créer une classe où elle est composée de plusieurs noms. Le début de chaque nom qui compte en lettres majuscules. D'accord. انا غنحتاج une méthode main. Donc je peux cocher هذه. Sinon الا ما بغيتش ما نكوشيهاش نكتبها. انا لا كوشيتها كتجينيرا اوتوماتيكمون. Donc ها هو جينيرالي هنايا لا كلاس تيست étudiant bien sûr toujours في le même package اللي هو هذا étudiant وفيها une méthode static void main string args. D'accord. هادشي اللي درنا هنايا. غنرجعوا للنونسي ديالي. Donc on crée un étudiant, l'instance de l'étudiant, d'accord, en lui donnant un nom écrit directement dans le fichier source. On invoque ou on fait appel à la méthode de l'étudiant créé et on invoque ou on fait appel à la méthode se reposer. Ça راني déjà درتو باش ما نضيعش فيه الوقت نكتبو كنطابي ها هو تيست étudiant غناخد هادشي. دونك شنو درت هنايا لاحظوا معايا c'est normal parce que ندير سول باراف لو كونستركتور. لاحظوا معايا شنو فين عندي لا كلاس ديال تيست étudiant ياك
عندي public static void main هذه لا ميثود main ديالي دونك اوتوماتيكمون لو كومبيلاتور غادي يبدا يكومبلي هذيك اول حاجه. شنو كندير اتيديون لاحظوا معايا فاش كنا كنبغيو نكريو اون فاريابل دو تيب انت كنجي كنكتب انت n كتساوي 5 باغ اكزومبل سي ان نون تيب. Les classes, c'est presque le même principe. Je crée un type d'IALI. Là, j'ai créé un type étudiant. C'est comme si j'ai créé un type étudiant. Donc, l'étudiant d'IALI, d'accord? Donc, un étudiant. Là, c'est le nom de la variable d'IALI. D'accord? C'est étudiant. Je vais dire est égal à new étudiant toto. New étudiant, شنو هي؟ هذه إلا كليكيت عليها لاحظوا بغيتو تعرفوا كل ميثود شنو كدير vous appuyez sur contrôle et vous cliquez هنايا. d'accord هاي كتديك لا كلاس فين لا ديفينيسيون ديال لا ميثود. الله عندي لا ميثود étudiant اللي هو كيتسمى بلوتو لو كونستركتور. داكور دونك شنو كندير في هاد لو كونستركتور هذا كنعطيه هاد لا فاريابل توتو نسميوها محمد باغ اكزومبل محمد. دونك j'ai créé هنا شنو درت j'ai créé une instance ديال la classe étudiant et je lui ai donné le nom محمد. داكور متفقين هادشي اللي كاين هادشي اللي درت هنايا. et par la suite انا عندي هاد لا فاريابل ديالي دابا هذا هو ليتيديون ديالي غادي نسميه هنا étudiant 1 باش متلفوش étudiant. ركزوا معايا شنو قلنا chaque objet que je crée dans la classe étudiant شنو عنده un attribut هو هذا نو ياك وعنده des méthodes deux méthodes travailler sur opposer. باش كنعيط لهذوك لي ميثود شنو كندير لو نون دو لا كلاس بوين لو نون دو لا ميثود هانتما جيت انا درت étudiant بوين ها هو كيجبد علينا داكور كيبد لي كاع لي ميثود اللي كنقدر نعيط لهم نحيد هذا انا الا اكزيكوت سي جيكزيكوت باردون هذا البروغرام هذا اكزيكوتي تيست étudiant شنو عطاني لا بروميير دي شوز هي Toto se met au travail, Toto se repose. Parce que le premier appel pardon, هو travailler. اللي عندي هنايا la définition ديالو اللي فيها Toto et هو سميت se met au travail et par la suite pardon غير هنا المشكل اللي كاين سي كو انا ما سميتوش Toto. داكور دونك غادي نفيرمي هذا close project en principe voilà. Donc ها هو هاد لو نون محمد se met au travail et par la suite محمد se repose. داكور نفترضوا انه كان عندي نوتر étudiant شنو غندير بلا ميم فاصون غادي نجي ندير étudiant ياك ونسميه étudiant 2 est égal à new étudiant. دابا هنايا ديزولي راه غلط في سميت لا كلاس étudiant مكتكتبش بو اي سي étudiant مشات هكاك وصافي سي با غاف étudiant وعطيه سمية أخرى خالد باغ اكزومبل. داكور دونك انا عندي هنايا deux étudiants. Et là, j'ai noyé étudiant 2. Étudiant 2. Point. De la même façon, avec étudiant 2. Point. Se reposer. نفس العملية هنايا جيكزيكوت شنو غيعطيني عطاني محمد سيمي ترافاي محمد سو روبوز هي هذه الأولانية وهذه الثانية داكوغ وبلا ميم فاصون عطاني هنايا étudiant 2 اللي هو خالد سيمي ترافاي خالد سو روبوز مزيان بصح بور شاك étudiant ما عندوش غير لو نون عنده ان اوتر اتريبيو ولا اون اوتر بروبريتي اللي هي لاج شنو غادي ندير هنايا غادي نزيد autre champ âge de type int avec le modificateur d'accès private automatiquement il laisse tout هنايا الا ما ستوش في الكونستركتور au moment de la création راه مشكله ما غيخدمش نزيدو هنا في الكونستركتور هنا غادي ندير فيرغول je lui passe un entier int h d'accord voilà كندير هذه qu'elle va me permettre de récupérer l'âge. Donc, on dit int get âge, return this, il y a l'objet courant
لاج ديالو كيرجعوا ليا. هنا غادي ندير واحد لا ميثود اخرى مثلا غادي نسميها public void afficher âge par exemple. شنو غدير هاد لا ميثود؟ elle va tout simplement afficher l'âge de l'étudiant courant 6 out. Voilà 6 out. هي تفكرتها سي كدير 6 out et contrôle espace 6 ماشي 6 out contrôle espace. نكملها داكوغ. شنو ترجع لي هادي 6 بوان مزيان. لاحظوا بما انني هنا بدلت لو كونستركتور زدت فيه اج اوتوماتيكمون يعطيني ايرور هنا باسكو علاش هاد لا ميثود اللي كنعيط لها انا هاد لو كونستركتور ما عندي هنا حتى شي كونستركتور بان سول بارامتر. لو كونستركتور اللي عندي فيه دو بارامتر دونك اوتوماتيكمون او مومون ندير لابيل هنا خاصني نزيد ان دوزيام بارامتر اللي هو لاج. دونك عندي هنا فيرغول لاج 5 باغ اكزومبل واش هنا فيرغول 10. دونك عندي هنا دوز اتيديون اللي هو محمد كي لاج 5 ans et خالد كي لاج 10 ans. بغيت مازال عطينا هنا شي ايرور ديالاش سي بارونتيز هنا. دونك الا بغيت نافيشي لاج ديال محمد غادي نجي هنايا étudiant بوان افيشي اج. دونك في الديسكريبسيون نخبيهم نديرهم كومونتير باش ما تتخلطوش. دونك اوتوماتيكمون غادي يزيد لي من 3 لين اللي فيها لاج. دونك محمد سو ترافاي محمد سو روبوز اي لاج. هنايا بيان سور باش تكون شي حاجه بارلونت نديرو هكا نكتبو هنايا لاج لاج دو محمد اي نديرو هكا بلوس باردون هنا مخصنيش ندير محمد باسكو الا درت محمد تبقى كتافيش لمحمد اللي كاملين بلوس هكا بلوس هنا 10 بوان نو récupérer le nom. غادي مزيان كون جيكزيكوت هنايا لا بروميير ميثود فيها travailler محمد سميو travail. La deuxième méthode se repose. Et la troisième et dernière méthode, affichage. زيد un petit instant باش ما تجيش هنايا لاصقة مع لاج execute et voilà لاج محمد اس 5. بون صراحة ما عرفتش واش كتسمعوني ما كتسمعونيش شي حاجة واضحة شي حاجة ما واضحاش ساكتين ما عرفتش علاش. جيسبر تكونوا فهمتوا مزيان جيسبر كو الصوت كان مزيان. نلقاكم ان شاء الله لا سيمين بروشين في لا كونتينيتي ديال لو كور ديالنا انتروداكسيون على بروغراماسيون جافا. السلام عليكم.